أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في المتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها ولا كذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وكواعب وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا لا يسمعون فيها ولا كذابا جزاء من ربك عطاء
حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما الرحمن لا يملكون رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب ذلك اليوم الحق يوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه
مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم.